جوهرة FM. الدنيا وما فيها. الغرفة التجارية. الغرفة التجارية، خليني نخدم على روحي، يرحم بويك. الغرفة التجارية. الغرفة التجارية. نقص في الزقوق شوية. نقص في السخط شوية، خليني نخدم على روحي، يرحم بويك. هات المفتاح. علاش هات المفتاح؟ اخي ما يعملوش وقفة احتجاجية ولا نبطها على الفيسبوك هذه، اتكلم، عبر على باسمنا احنا، عبر. الغرفة التجارية، الزقوق غالي عليا، المرأة مشات لدار بوها، اعطيني المفتاح يرحم بويك. كسرت المراية. يا لطيف، هاك بقلبك ماكش تمثل انت. وحالتك حليل انت، اللي مكسرة ودخان وساندويتش في sac. برحم بوك، جايني بالذمة، استنيتني صباح، عارفني ماشي نندب على اللي خلاني. عبر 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 عبر، شربتوها على الفيسبوك. اخويا علاش احنا ما ناكلوش الزقوقو؟ علاش مصدومين؟ علاش انت مرتك تخليك تمشي دربوها على الزقوقو؟ ما عندناش حق زقوقو. انت تشوف وين ترى فيها الخدمه، وين ترى فيها العباد. هاي نحتاجوا. يا خويا احتاج راك، عباد تحتاج على زقوقو، مش تحتاج على زقوقو. إيه. لازم ناكلوه زقوقو. ناكلوه ولا ما ناكلوهوش؟ شو هيك تتكيف في باكو دخان ب 7000 انت؟ اللهم لا حسد، باهي تو. اي وتحكي على الزقوقو غالية. باكو شدني 6 ايام هذاك. برحم بوك، خلينا نمشي نخدم على روحي برا برا عاد. وين؟ الغرفة التجارية، النهار مغلق عليا، الراجل ما باش يهبط، هات الحاكم برا عاد. انا بتغش انت وسخنت. كيفاش نعملوا تو؟ تهبط على راك، تمشي تشوف واحد اخر هكا لاباس عليه في مخه راكح وتمشي يمكن مش كل الكلام مش هو. قول على روحك، عبر، sinon تمرض بالقلب. اش بك تضرب في روحك باش تتكسر انت؟ ياك انت خليت العبد. غرفة تجارية، مرايات لاباس عليها، هي هاتين المفتاح، مش نرتكب جريمة. هكا تحب ايه هكا؟ اخويا علاش خلتني خليني قلت لي طالع من النوب انا؟ قلت ايش فيك انت، ايش تحب تو؟ جوهرة FM.